السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنكمل بقى ايه هي الطرق اللي احنا اتكلمنا عليها في المرة اللي فاتت، على حتة اللي هي ايه هي الويز ان انا هندل فيها داتا ريليشن. اتكلمنا على اللوجيكال والفيزيكال ديليت. هنتكلم النهارده على موضوع الاركايفنج، وهتكلم على حاجة اسمها الهارد اركايف والسوفت اركايف، ودول اللي احنا نبدأ نعرفهم ان شاء الله في الفيديو ده. انا عايز اتكلم هنا على جزئية ايه هي الهارد اركايف والسوفت اركايف. انا هبدا معاك باول حاجه بالهارد اركايف. الهارد اركايف معناه ايه؟ معناه ان احنا بنعمل اركايفنج للحاجه بتاعتي. فانا بدل ما اروح اعمل ديليت خالص من التيبل، لا انا مش هعمل ديليت خلاص. طب هعمل فلاج لمارك از ديليت، لا مش هعمل كده خالص. امال انا هعمل ايه؟ انا هعمل كلون للتيبل ستراكشر بتاعي لنيو تيبل، وهسميه مثلا يوزر هيستوري او اركايف يوزر، جايبه منين؟ من الاوريجينال تيبل بتاعي. تمام؟ يعني بمعنى صح، هنروح نبص دلوقتي على الوايت بورد بالشكل ده كده. زي ما انت شايف في الوايت بورد كده، احنا لو عندنا هنا التيبل بالشكل ده كده، التيبل ده فيه مجموعه، وليكن مثلا ده اسمه يوزر تيبل بالشكل ده كده. التيبل ده فيه مجموعه روز بالشكل ده كده. تمام؟ او خلينا احنا نرسمه رسمه ثانيه بالشكل ده كده. خلاص، مجموعه روز بالشكل ده كده. على مجموعه كولومز بالشكل ده كده. تمام؟ كل اللي انا اعمل ايه؟ ان انا هحول الجزء ده كده لنفس التيبل ده، بس ما يطلق عليه اسمه ممكن تسميه يوزر اندرسكور هيست او هيستوري، او ممكن تسميه اركايفد يوزر. طبعا انت هتحوله هنا بنفس مين؟ بنفس الاستراكشر اللي انت موجود عندك. يبقى هنا كلون ذا تيبل with the same structure. معنى كده ان انت لما هتروح دلوقتي، انا هدلت الرول اللي عندي. طبعا انا هنا معنى كده انا عملت تيبل جديد، معناه ان انا هعمل عمليتين. تمام؟ ايه هما؟ اول حاجه، عشان الجزئيه دي كده محتاج اول حاجه ان انا اعمل ديليت ريكورد فروم الاوريجينال تيبل. تمام؟ ده حاجه. الحاجه الثانيه انسert. تمام؟ ريكورد ان النيو تيبل او الكلون تيبل بتاعي. طيب، يبقى دي هنا ايه؟ كلفت اثنين كويري. طيب، الحاجه الثانيه، اي تعديل في التيبل ده، زي مثلا هتضيف كولوم، فانت مطلوب منك انك تروح تعدل في النيو تيبل اللي انت عملته كهيستوري عشان تضيف الكولوم ده. خلي بالك ان اي تعديل هنا هتروح تعدل هنا. يبقى هنا تتكلم على ايه؟ ان انت هنا بتقول modifying الاوريجينال تيبل. محتاج ان انا امينتين الكلون ايه؟ تيبل كمان معايا. طيب، معنى كده ايه؟ معنى كده ان انا محتاج كمان امينتين الداتا بتاعتي. وانت نفترض ان انت دلوقتي رحت ضفت تيبل قديم، يعني ضفت كولوم معين بشكل ما، فمحتاج ان انت تشوف حل لو الداتا بتاعتك محتاج تمنتنها، اللي الداتا القديمه محتاج تمنتنها ولا لا. تمام؟
فده بالنسبه هنا لحاجه اسمها هنا الهارد اركايفنج. انت بتعمل حاجه. طيب ده على كولوم واحد، احنا بنقيس على كولوم واحد. طب نفترض عندك 10 كولوم، انت قصدي محتاج عندك 10 تيبل فيهم نفس الموضوع، بتعمل اركايفنج. فانت عندك 10 نيو تيبلز جديده او كلون تيبلز لل 10 تيبل القديم. انت متخيل؟ ده انا بكلمك على احجام ايه؟ تيبل. يعني طبعا الكميه ده طبعا احنا هنا البرفورمانس بتاعنا متقسم على اثنين، هيبقى يعني نوعا ما كويس. الفورن كي هنا والفورن كي هنا مش هتاثر، مش هيبقى في عندي الكونسترين اللي كنت بقابلها في السوفت ديليت. واخد بالك ازاي؟ لان خلاص هنا براحتي ما فيش اي التشيك كونسترين بتاعتي اللي كانت تبقى موجوده. فده بالنسبه هنا لموضوع الهارد اركايف. تمام. طيب، نرجع تاني بقى ليه نتكلم على الادفانتج والديس ادفانتج. بص هنا، ادي الادفانس. طبعا حته الاس كيو ال فورين كي كونسترين مش هتبقى عندي خلاص. انا ده هنا لوحده وده هنا لوحده، ومش هقع في نفس المشكله بتاعت اللي انا قلت لك ايه عليها بتاعت اليوزر ايه نيم، ان ده يونيك كونسترين وانا هعمل ايه بقى لو حصل له ديليت. تمام. حته كمان عمليه ان انا ايزي تو داتا ريستور. تمام. واقدر ان انا اعمل ديليت للداتا ديسبلاي مع المانيبيوليشن عندي بطريقه سهله جدا ومبسطه. الديس ادفانتج ان انا محتاج امنتين الكلون تيبل، انا قلت لك على المشاكل ديت. كمان ان اصبح عندي الاوفر اول داتابيز ستراكشر هيبقى كومبليكيتد. نفترض انت عندك التيبل ده هنا مثلا 20 كولوم، تخيل انك عملت نيو تيبل ب 20 كولوم تاني. زود هنا، غير بقى ان انت عندك ده مش تيبل واحد، ده مجموعه ايه تيبلز. فده هنا بالنسبه لموضوع الهارد اركايف. طيب، في اوبشن تاني الا وهو السوفت اركايف. يعني ايه سوفت اركايف بقى؟ دي بقى حاجه بقى ايه، يعني برضه هي لها مميزات ويمكن يكون فيها سنه عيوب، بس اقل كتير جدا من اللي موجود في الثلاثه ويز اللي احنا اتكلمنا عليهم. ايه هم؟ اول حاجه انا محتاج اعمل تيبل او يونيك تيبل. التيبل ده بيحتوي على الكولومز دي. ايه هي؟ انا عندي هنا برايمري كي او برايمري اي دي، ده هيعتبره ده ارتفيشال كي، حاجه كده مالهاش علاقه، مش نوتشر كي، ده ارتفيشال كي خلاص. تمام. هتحط كمان معاه الاوريجينال اي دي بتاع التيبل، ده يبقى كيب، ده اللي هو يبقى الاوريجينال اي دي بتاع الايه الديليت ريكورد بتاعك. تمام. طيب، معاه كمان التيبل نيم. تمام. طيب، بتاع مين؟ الاوريجينال او النيم بتاع الاوريجينال ايه تيبل. معاه كمان حاجه اسمها الرو داتا. ايه الرو داتا ده؟ قال لك احنا هنعمل كولوم، الكولوم ده عباره عن جيسون. الكولوم ده عباره عن ايه؟ جيسون. فانا هاخد الرو بتاعي كله او الرو داتا ده وهحطه في الكولوم ده از جيسون. ده لمين؟ للديليتد ريكورد. كمان اضيف معاه اثنين كولومز، حاجه اسمها كريتد ات او كريتد اون وكريتد باي، عشان استور الديليشن تايم ستامب ومين الراجل اللي عمل الاكشن بتاع مين الديليت ده. طب يعني ايه الكلام ده؟ اقول لك تعالى نروح تاني على الوايت بورد بالشكل ده كده. نمسح بقى ده كده خلاص. احنا هنعمل ايه؟ هنعمل التيبل بتاعنا. مثلا عندي تيبل 2 3 بالشكل ده كده، كل واحد لهم حاجات معينه، يعني في داتا معينه. هاخد الثلاثه تيبل دول كده بالشكل ده كده، وهعمل تيبل واحد. التيبل ده كبير اسمه اركايفنج تيبل. نسميه زي ما نسميه يعني مثلا ايه سكيما هيستوري مثلا، او الداتا بيز هيستوري، ايا كان اللي هتسميه. تمام. كل ما عليه ان انا محتاج ان انا اعمل هنا ايه اطبع حاجات. اول حاجه انا عندي هنا حاجه اسمها برايمري كي او ارتفيشال كي بتاعي. الحاجه الثانيه الاوريجينال اي دي بتاعي. زي مثلا انت عندك هنا مثلا ده اي دي معين بشكل معين. تمام. ده اي دي تالت، ده اي دي تالت، وهكذا. تمام. طيب، بعد كده رقم ثلاثة محتاج تعرف حاجه اسمها التيبل نيم بتاعك. تمام. تكتبه هنا لان ده مرتبط بان التيبل نيم ده هيريفير لمين؟ لكل واحد بالاوريجينال نيم بتاعه، عشان بس اللخبطه بتاعت
الحاجات دي كده خلينا نقول ده هنا بالشكل ده كده. فده التيبل نيم بتاع الاوريجينال. تمام، يبقى هنا ده التيبل نيم اللي هو ايه خاص بالاوريجينال تيبل. تمام، دي كانت رقم 3، اسفين معلش. طيب. رقم 4 بعد كده. تمام، اللي احنا محتاجين نقول عليه طبعا هيبقى عندنا هنا الرو داتا بتاعنا، واللي هو عباره عن جيسون. خلي بالك بقى هنا الرو داتا هنا خلي بالك في الميثود بتاع الهارد اركايف انت كنت بتعمل ايه؟ الاستراكشر از از. لا انا خلاص ايا كان الرو داتا بتاعي شكله ايه ده مش هيفرق لان هو كولوم واحد. وطبعا في بعض الداتا بيز دلوقتي بتسبورت الجيسون كولوم زي مثلا بوست جريس. براحتك شيل حط داتا زي ما انت عايز، فشكل الاستراكشر بتاع الداتا في الجيسون مش هيفرق معاك شكله عامل ازاي. انت في الاخر عايز تعمل ريتريفنج للداتا دي، فعلى شكل الجيسون فورمات اللي انت هتحطه مش هيقول لك لا ولا حاجه. تمام. كمان حته التيبل نيم انت بعد كده ممكن تعمل فيوز براحتك. يعني مثلا هعمل ايه؟ الثلاثه تيبل دول انا هروح اكريت بيهم ثلاثه فيوز. ثلاثه ايه؟ فيوز. واروح اسلكت بيهم لان هيبقى عندي الاوريجينال اي دي ده مع كل تيبل ايه؟ لوحده. يعني انا هعمل جوين ما بين الاوريجينال اي دي ده مع التيبل ده. يعني معايا التيبل نيم والاوريجينال اي دي ده مع التيبل ده، فانا عندي هنا اقدر اعمل بيه ثلاثه ايه؟ فيوز. فانا هروح اعمل الفيوز بس عشان اقدر اسلكت ايه؟ عندي براحتي. يبقى الجوين بتاعي ما يبقاش هنا ايه؟ كبير، يبقى بس بطريقه تكون ايه؟ سهله معايا. رقم خمسه وحاجه خمسه وسته انا بعمل حاجه اسمها ممكن اعمل هنا ديليتد اون ده تايم ستامب. ورقم سته ديليتد باي عشان اكون عارف مين الشخص حصل له ديليت امتى حصل له ديليتد ايه؟ باي. فانا اقدر امنتين الداتا بتاعتي بالشكل ده. طبعا انت هنا تخيل انت كنت هناك بتعمل 10 تيبل مثلا، ال 10 تيبل هيحصل لهم اركايفنج غير الكومبلكس كولومز اللي عندك او الاستراكشر بتاعك. فهنا انت حتى هنا غيرت في الاستراكشر ده او غيرت في الاستراكشر ده او غيرت في الاستراكشر ده، انت خلاص عندك رو داتا هنا ايه؟ جست غير براحتك، مش هتفرق معايا، مش هتاثر معايا في شيء. تمام. بدل ما كانوا 10 تيبل ل 10 تيبل انت عملتهم كرونيك، لا انت عندك 1 تيبل ايه؟ الكلام ده كله. طبعا انت ممكن بس عشان تسهل موضوع الكويري والجوين والكلام ده كله انا هعمل حاجه مثلا لكل حاجه من دول اعمل لها فيو. بس اربط التيبل ده مع التيبل ده بفيو عشان اقدر اكستراكت بس ايه؟ الداتا بتاعتي بشكل معين، واخد بالك؟ او اعمل فيو بشكل ما على التيبل نفسه، اروح سيلكت كل دول مع الفيو بشكل كده، مش عايز اعمل جوين يعني. تمام. خلاص ده بالنسبه لي هنا. فطبعا العمليه دي سهلت عليا كتير جدا، حتى موضوع المينتيننج نفسه ان انا يكون عندي كومبلكس داتا مش كومبلكس داتا، لا انا تغلبت على حته الهارد اركايفنج اللي موجوده عندي. نرجع تاني نبص على كده كل الكلام ده كله انا بالنسبه لي انا ما عادش عندي لا مينتين كلون تيبل ستراكشر ولا اوفرول داتا. خلاص كل الكلام ده بالنسبه لي ايه؟ ما عادش بالنسبه لي هيسبب لي اي مشكله. وبالتالي هنا شكل التيبل بتاعنا. تمام. مع السوفت اركايفنج كمان انا اقدر هنا اكيب تراك مع كل الداتا بتاعتي في الهيستوري عادي. ده الطبيعي اللي كان بيحصل قبل كده. عندي هنا وان بليس عشان اركايف الريكورد، وبالتالي انا مش فارق معايا الاستراكشر بتاع التيبلز بتاعتنا زي ما قلت لك قبل كده. تمام. كمان انا حته اليونيك اندكس ديت انا مش محتاج في الاوريجينال تيبل. لا لو انا عندي يونيك كونسترين موجود عندي على مش عارف ايه مش محتاج ان انا اوجع دماغي بيها خلاص، لان بالنسبه لي مش فارقه. كمان حته التشيكن فورين كي اندكس برضه نفس القصه مش هتفرق معايا. مش محتاج احط في الهوير كلوز بتاعي الكويري. نفس النقطه دي بتاعت الديليشن الهوير دي برضه انا مش محتاج ان انا اعملها لان اصبح عندي تيبل ايه؟ تو تيبلز منفصلين يعني. خد بالك ازاي؟ فده بالنسبه لي حته السوفت اركايف وفر لي شويه في عمليه القسط. زي ما في الاخر بدل ما اعمل 10 تيبل بقى عندي 1 تيبل لوحده. تمام. طبعا مقارنه عدد الاركايفنج طبعا بتختلف من حاجه ثانيه. انا قلت لك على الويز بس انت لازم وانت تشتغل على الداتا بتاعك تقدر تشوف مين احسن طريقه بالنسبه لك. انا كانت قابلتني فعلا مشكله السوفت ديليت. تمام. في حاجه حقيقيه احنا اشتغلنا عليها. كنا على تيبل اليوزرز وقابلنا مشكله فعلا. انا عايز اعمل الراجل عملت له ديليت او الراجل ده ما عادش موجود او خرج من الهيئه نفسها اللي انا شغال فيها، فخلاص الراجل ده ما عادش موجود هنعمل فيها ايه؟ واخد بالك ده؟ فكان برضه وفي احيانا راح ورجع وعايزين نرجعه.
ده برضه كانت من المشاكل اللي كانت قابلتنا. يمكن انا بعتبر ان اخر حاجه اللي هي السوفت اركايف دي من احسن الطرق المستخدمه. تمام. في ناس بتحبذ الهارد اركايف، خلاص هي مسؤوله عن التيمتين بقى. احنا ديت يعني كل شيخ له طريقه، شوف الطريقه اللي تناسبك. بس انا جبت لك الاربع طرق. في ناس بتحبذ السوفت دي برضه، مش هقول لك لا. انا جبت لك كل طريقه، وشوف انت الطرق بتاعتك وشوف هيتعامل معاها ازاي. ودي على مستوى التجارب اللي الناس مرت ايه بيها. وعرفنا دلوقتي الفرق ما بين السوفت اركايف والهارد اركايف، وعرفنا الفرق ما بين السوفت ديليت والهارد ديليت، وعرفنا ايه هي الويز اللي انا هاندل. هل انا بقى محتاج اديليت خالص، ولا اعمل سوفت ديليت، ولا محتاج اعمل اركايفنج؟ طب ايه انواع الاركايفنج بتاعنا؟ طبعا انا عايز اقول لك الاركايفنج من الحاجات المهمه جدا جدا جدا. في حاجه انا ممكن اقول لك عليها، ايه هي؟ برضه عشان بس في حته انت مثلا ايه السوفت ديليت، تيجي تقول لي والله لا انا زي ما انت ما قلت لي هتعمل اكتف ودي اكتف والكلام ده كله. طب ما خلاص انا اعمل ستيتس بس كذا وكذا. بس خلي بالك برضه محتاج ترجعه، يعني لو حبيت معين ترجعه برضه حته انت حابب ترجعه ترجعه. كل شيخ وله طريقه، استخدم الطريقه اللي تناسب البيزنس بتاعك. دي اخر جمله عايز اقولها، استخدم الطريقه اللي تناسب البيزنس بتاعك. اتمنى يكون الفيديوهات عجبتكم، ويكون الشرح مفيد لكل الناس. ودي من الحاجات المهمه جدا اللي انا بعتبرها يعني بتبين الناس اللي بتشتغل ازاي، وبتبقى فاهمه هي بتعمل ايه. تمام. واتمنى ان يكون الفيديو عجبكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.